أو خبرة من خبرات الحياة، أو درس من دروس الحياة. إن عرفت الدرس اكتبه في التعليق علشان يركز طريقة حكاية النهاردة. نتكلم عن راجل كان غني جدا، وبيعيش ثراء فاحش وغني غنى كبير، لكن كان عنده مشكلة إنه غصب عليه حياته مش مخليه يقدر يستمتع بحياته وكل المال اللي عنده وكل الثراء اللي هو فيه. المشكلة ممكن ميكونش حد واخد باله منها من الناس اللي بيتعاملوا معاه، لكن هو بس اللي حاسس بيها، بسببها مش قادر يعيش. الراجل ده كان عنده وجع فاجع، كان عنده ألم بيتألم، محدش من الناس حاسس بيه، مش قادر يشوف الحياة الجميلة اللي الناس شايفاها عايشة، هو مش قادر يشوفها. وجع غريب في عينيه، مش قادر يفهم سببه ولا قادر يعرف ازاي يعالجه. الوجع ما كانش عادي، لافت انتباهه طول الوقت. مجرد ما يقوم من النوم ولحد ما يرجع ينام تاني، وأحيانا مكانش حتى بيقدر يرتاح ولا ينام بسبب
في الأطباء وبدأ يقرأ نفسه ويبحث عن مشكلته. بعد ما اقتنع إن مفيش حد من الناس هيقدر يحس بألم أكتر منه، لكن كل ما يقرأ يتوه أكتر وأكتر في التفاصيل ويكتشف إن الطب مجال كبير وخبرة وفن وتوفيق أكتر من مجرد معلومات. الوجع بيزيد، مش قادر يعيش، بيقعد مع الناس مش باين عليه أي حاجة، لا في مرار ولا في تورم ولا في أي مشكلة ظاهرة، لكنه بيبقى قاعد بيسمع مش مركز. الألم ساحب تركيزه كله وساحب انتباهه، بيحكي بقى لأصحابه وبيشتكي وناس تقدر ألم وجعه وناس تقول بس تدلع وإنه بيبالغ في الموضوع مش مستاهل أو بيوهم نفسه، لكن لما الموضوع والوجع زاد عليه أوي مكانش حتى قادر يقابل الناس أو يخرج من البيت. ولما انقطع عن أصحابه كتر الوجع والألم صاروا ناس أصحابه معروف. وقال له واحد صاحبه ودله على حكيم مشهور بيعالج أنواع كتير من الأمراض المستعصية. قرروا يروحوا يزوروا بعد ما كان فقد الأمل في الناس كلها اللي يعرفوا. بالفعل صار الحكيم ده وصف له المأساة والمعاناة اللي بيعيشها، والحكيم بيسمع بيحاول يستفهم منه عن طبيعة الوجع والألم. ده ممكن تبدو ظروفه لغاية ما قدر يعرف ايه السبب. الحكيم قال له إن كل اللي مطلوب منه إنه يطيل النظر للأخضر من الألوان. الراجل الساري ده استغرب جدا وقال له يعني مجرد النظر للون الأخضر هيودي الوجع ده من عينيا؟ الحكيم أكد إن العلاج يكمن في إطالة النظر للون الأخضر ليكسر
لف في كل مكان يكثر فيه اللون الأخضر المتنزهات. عمل كل اللي يقدر عليه علشان خاطر يطول النظر للون الأخضر ويعرض عينيه لأكبر قدر ممكن من الخطر. دفع كتير وكلف أكتر، والعجيب إن الوجع فعلا بدأ يقل، والألم اللي في عينيه بدأ يزول، وحس بتحسن كبير في عينيه، وبدأ فعلا يحس مع الوقت بالراحة بسبب الألم ونقص الوجع، وإن الوجع بيزول بشكل تدريجي كل يوم. الراجل الثري ده متأكد جدا وقال الحكيم فعلا كان عنده حق. الألم اللي في عينيه بدأ يزول وبدأ ترتاح. الراجل الثري ده انبسط جدا وفرح أوي بإنه بدأ يشفى، وانبسط أكتر من الحكيم. قرر إن هو يهدفه ويشكره بنفسه ويقول له قد إيه إنه بيتحسن، بل وأكتر من كده قرر إن هو يدعوه لبيته علشان يشكره بشكل أفضل ويعبر له قد إيه هو ممتن ليه وهادي وضيفه ويكرمه. فعلا كان يوم اللي الحكيم ده اتفق معاه إنه يجي يزوره ويطمن عليه. ولما رن جرس البيت فتح له الخدم، لقوا الحكيم لابس ألوان زاهية ومش خضرا، ألوان فاقعة مش خضرا. الحكيم اتفاجئ إن الخدم بسرعة وراحوا جابوا لبس أخضر في أخضر، وطلبوا منه إن هو يغير لبسه قبل ما يقابل سيد البيت الراجل الثري. والحكيم استغرب جدا وتعجب من اللي بيحصل، وسأل هو في إيه بتعمل كده ليه؟ الخادم رد عليه وقال إنه سيدهم عاوز كل حاجة في البيت خضرا، غير كل حاجة، تعمل الطعام، كل شيء، كل زاوية في البيت، حتى الخدم لازم يلبسوا أخضر علشان يعرض عينيه لأطول فترة ممكنة لأكبر قدر ممكن من الخضرا، وبالطريقة دي يشفى بسرعة ويرتاح
السري ده بأنه على وشك الانصراف لو ما قابلهوش. ولما بلغوا سيدهم، لما عرف سيدهم بالموضوع انطلق فورا ورا الحكيم ده عشان يعتذر. قال له السبب هو زي ما نصحتني إن أغير كل حاجة للون الأخضر عشان أرتاح، وأنا بالفعل بدأت أرتاح. فليه أنت سألت وليه رفضت؟ أنا باخد بنصيحتك. لكن رد الحكيم أطال النظر إليه، بعدين ضحك وقال له أنا مقلتلكش تغير كل شيء للون الأخضر. أنا قلتلك إنك تعرض عينيك لأكبر قدر ممكن من الخضرة. كان ممكن بكل بساطة تلبس نظارات خضرا فتشوف كل شيء قدامك أخضر، حتى ولو لم يكن أخضر. مكانش بداعي أبدا إنك تغير كل شيء حواليك للون الأخضر عشان ترتاح. انتبه يا راجل السري، إن الحكيم فعلا كان معاه حق، وإنه كان ممكن يعالج عينيه بشكل أبسط بكتير من اللي هو عمله. شكر الحكيم مرة تانية واستضافه عنده وأكرمه وعبر له عن امتنانه الشديد. وخلصت حكايتنا الليلة دي. كانت مليانة فوايد، لكن أنا عرفت أبرز درس فيها. اكتبوا في التعليقات، واللي يدوا التعليقات ادي لايك لصاحب التعليق أو صيغه بشكل أفضل، واكتبوا في التعليقات وإن عجبتك الحكاية لايك الفيديو وشيره مع الناس اللي ممكن يستفادوا من الحكاية. والحلقة الجاية هنقول في أولها حكاية الليلة دي أبرز درس